السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم موجه خاصة إلى الإخوة والأخوات الفائزين بالقرعة الأمريكية لسنة 2025. إذا هناك نقاط مهمة سوف نتطرق لها في البرنامج، ولا بأس إن استفدتم من البرنامج أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة، هذا كله لكي تعم الفائدة. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. نؤكد هنا بالنسبة لكل من هم فائزون بالقرعة العشوائية الأمريكية، بالطبع تساؤل مهم يطرح عن تكاليف ومصاريف لازم صرفها ما بعد الفوز بالقرعة الأمريكية، ونؤكد هنا على إتمام الإجراءات إلى الأخير. إذا بالنسبة للمصاريف التي ضروري صرفها ومؤكد هو عندما يتوصل الفائز برسالة الموعد التي تحدد للفائز الموعد والمقابلة بالسفارة الأمريكية. وننصح كل من هم فائزون بالطبع ولا زلتم لم تتوصلوا برسالة الموعد، فأنتم غير مجبرين على أداء وصرف المصاريف التي تتعلق بالإجراءات الاستباقية قبل المقابلة بالسفارة الأمريكية. إذا نؤكد يجب أن تنتظروا دوركم لكي تتحصلوا على موعد للمقابلة أو تتوصلوا برسالة الموعد، ثم آنذاك يمكن لكم الاشتغال على صرف المصاريف المطلوبة منكم قبل المقابلة بالسفارة الأمريكية. إذا هناك حالتان مهمتان نقسمها بين الذين توصلوا بالموعد أي رسالة الموعد ولديهم مقابلة مدرجة بالسفارة الأمريكية. هؤلاء هم الذين يعنيهم الأمر أكثر، ويجب عليهم ما بعد التوصل برسالة الموعد لكي يبدأوا في العمل على ترجمة الوثائق وأخذ موعد مع الطبيب، كذلك هناك صرف رسوم الفيزا يوم المقابلة. إذا هذه الحالة الأولى من الفائزين الذين هم معنيون بصرف هذه المصاريف المطلوبة، يعني بعد التوصل بالموعد والمقابلة. أما الحالة الثانية أو الفئة الثانية لازم انتظار دوركم بالصبر إلى أن تتوصلوا برسالة الموعد والمقابلة، وممكن أن تشتغلوا مثل الفائزين الذين قاموا بصرف المصاريف كإجراءات استباقية لإتمام الإجراءات إلى الأخير يوم المقابلة، من ترجمة للوثائق وكذلك فحص طبي وكذلك رسوم فيزا مطلوبة من الفائزين داخل السفارة الأمريكية. بالطبع هؤلاء هم السابقون وأنتم اللاحقون لإتمام الإجراءات مستقبلا إلى الأخير، وسوف نوضح لكم المصاريف المطلوبة من الفائزين ما بعد التوصل برسالة الموعد والمقابلة. أولا نبدأ بترجمة الوثائق. قد تبلغ ترجمة وثيقة واحدة 30 دولار أمريكي، ممكن أقل بقليل وممكن أكثر على حسب المكتب المختص بالترجمة الذي ممكن أن يخدمكم بمبلغ في المتناول. إذن أكدنا بأنه ترجمة الوثائق على حسب المكتب الذي سوف تقومون بترجمة الوثائق عنده، وأكدنا بأنه الوثيقة الواحدة قد نصرف عليها 30 دولار، ممكن فوق بقليل، ممكن تحت من 30 دولار أمريكي. بالطبع هنا سوف تدفعون المبلغ المتعلق بترجمة الوثائق على حسب العملة المتداولة في بلدكم الأم. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. نؤكد بأن ترجمة الوثائق تختلف مصاريفها من فائز لآخر. هناك الفائز الذي هو منفرد، هنا نؤكد على العازب، وسوف نجد كذلك الفائز الذي هو متزوج هو وزوجته فقط، وسوف نجد المتزوجين الذين لديهم أطفال. إذن كلما زاد الأفراد زادت تكلفة ومصاريف الترجمة. الفرد ليس هو الجماعة، وبالطبع الجماعة والأفراد تخصهم وثائق كثيرة، ليست كالمنفرد الذي ملفه واضح والوثائق هي محسوبة.
كشخص فائز منفرد واحد. إذن الفارق وضحناه لكم فيما يتعلق بالمصاريف التي تدفع على الوثائق المطلوبة منكم يوم الموعد والمقابلة بالسفارة الأمريكية. ننتقل إلى تكاليف ومصاريف الفحص الطبي. نفس الشيء، المصاريف قد تختلف من العازب إلى المتزوج والمتزوج الذي لديه أبناء أو أطفال. قد تصل تكلفة مصاريف الفحص الطبي لدى الطبيب المعتمد، نؤكد، المبلغ قد يصل إلى $240 أمريكي. ممكن أنه مصاريف الفحص الطبي قد تزيد على المبلغ المذكور، وقد تنقص بقليل على حسب الفائز هو منفرد أم هو متزوج لديه أبناء أو مثلا لديه أطفال. نؤكد، كلما زاد الأفراد زادت تكاليف ومصاريف التي تدفع على الفحص الطبي. هنا نؤكد بأن المبلغ الذي وضحناه لكم هو كتقريب لكي تعرفوا ما لكم وما عليكم وما هو المطلوب منكم عند أخذكم لموعد مع الطبيب المعتمد. وبالطبع إجراءات الفحص الطبي جميعها تدخل في صلب التكاليف والمصاريف التي وضحناها لكم قبل قليل، والتي تنقسم على التحاليل، كتحاليل الدم إلى غير ذلك، وهناك فحص للبدن وصور للأشعة، وهناك إجراءات متعلقة ببعض التطعيمات عبارة عن حقن يأخذها كل من هو مقبل على الهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية سواء بالقرعة أو بشكل آخر. والمصاريف جميعها تنقسم على كل إجراء لوحده. وبالطبع وضحنا لكم بأنه المصاريف السالف ذكرها لكم قبل قليل $220 أمريكي، ممكن أنها تزيد أو تنقص بالنسبة للكبار. أما في حالة لديكم أطفال فالفحص الطبي الخاص بهم فتكاليفه أقل عن الفحص المتعلق بالكبار، أي أن الأطفال الصغار مصاريفهم عند الفحص الطبي ليست بالمبلغ الذي يدفع كمصاريف للفحص الطبي المتعلق بالكبار. أتمنى أن يكون الجواب واضح. إذن بعدما وضحنا لكم مصاريف الفحص الطبي، ننتقل بكم إلى التكاليف المتعلقة برسوم الفيزا. بالنسبة لأداء هذه المصاريف أو الواجب المتعلق برسوم فيزا القرعة الأمريكية تدفع يوم المقابلة داخل السفارة الأمريكية. ونؤكد، هذه المصاريف أي رسوم الفيزا تدفع على الفرد الواحد في حالة أنك زوج ومعك الزوجة، فهنا رسوم الفيزا قد تزيد بالطبع. نؤكد بأن الفرد في حالة أنه وحده عازب فرسوم الفيزا التي تخصه $330 أمريكي. أما في حالة أنه كما وضحنا قبل قليل الزوج وزوجته فقد تصل رسوم التأشيرة إلى $660 أمريكي، لأنه كل فرد تدفع عليه $330 أمريكي، أي أنه كما وضحنا لكم قبل قليل بأنه الفرد يدفع عن نفسه يوم الموعد والمقابلة $330 أمريكي. إن زاد فرد آخر كزوجة مثلا نزيد دفع رسوم أخرى للزوجة $330 أمريكي. إذن تكاليف رسوم الفيزا المتعلقة بفائزو القرعة العشوائية الأمريكية، نؤكد، تكاليف شخصين، ليست هي تكاليف ومصاريف شخص واحد. إذن نؤكد من جديد، الزوج وزوجته سوف يدفع مبلغا قدره على رسوم الفيزا $660 أمريكي، أما العازب فيدفع $330 أمريكي كفرد واحد. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. ونؤكد بأن هذا المبلغ أي الرسوم
تزيد عندما يزيد فرد آخر، مثلا الزوج وزوجته لديهم طفل صغير، فيجب دفع نفس الرسوم، أي لازم صرف مبلغا قدره عن رسوم فيزا للطفل، كذلك 330 دولار أمريكي. وسوف يطرح التساؤل: لماذا هذا القانون معمول به كرسوم على فيزا الطفل الصغير 330 دولار أمريكي؟ هذا بالطبع قانون معمول به وساري المفعول منذ سنوات فارطة. الطفل الصغير المبلغ الذي يدفع عليه كرسوم فيزا هي نفس المبلغ الذي يدفع على الشخص الكبير. إذا نؤكد من جديد، رغم أنه مثلا لديكم طفل لا زال يعني مولودا، فرسوم الفيزا التي تخصه لازم دفع مبلغا قدره 330 دولار أمريكي. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. ونؤكد كذلك بأنه في حالة رفضت لكم التأشيرة يوم الموعد والمقابلة، فلا يمكنكم استرداد المبلغ الذي دفعتموه كرسوم على الفيزا. وبالطبع هذا قانون يظل قانونا صارما موضوعا من طرف قانون الهجرة المتعلق بالهجرة عن طريق القرعة العشوائية الأمريكية. إذا نؤكد من جديد، في حالة أنه رفضت التأشيرة فلا يمكن استرداد رسوم الفيزا، رغم أننا سوف نجد في حالة مثلا أنت متزوج ولديك أبناء وزوجة، فممكن أن المبلغ قد يزيد كرسوم على هذه الفيز. وفي حالة رفضت التأشيرة لكم جميعا فلا يمكن استرداد هذا المبلغ يوم الموعد والمقابلة بالطبع، لأنه يعتبر رسوم تؤدى على هذا النوع أو هذه الفئة من فيزا هجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية. أتمنى أن تكون جميع النقاط التي وضحناها لكم في البرنامج واضحة. وفي حالة أنه لديكم أسئلة تتعلق ببرنامج اليوم أو أي برنامج في القناة، فلا بأس أن تقوموا بوضع تعليق كأسئلة عبر القناة، وسوف تجدوا الإجابة عبر البرنامج المعروف في القناة، برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا. وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة، أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد. ولا تنسوا أن تدعمونا دائما بلايك لكي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة. وبالنسبة للقناة محتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعريف. وأود أن أشكر جزيل الشكر كل الإخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعليق محترمة. مرحب بكم جميعا بأسمائكم، وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.